السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال نهار الميزان غادي نوزنو ان شاء الله النهار الاول من بطولة المغرب اللي كاينه في طنجة. الفيديو الاول دوزنا كيفاش وصلنا لشفشاوان وكيفاش تانينا اول حصة. اليوم شادين الطريق مع الاخوان سي عبد الله، تحياتي. ابيض athlète سيدنا. شنو هو؟ الله يا اخي. ال coach كاع، ال coach سيدي في كل ساعة كنفيقون سي coach صح. انا ما تنعرفكش وانت ما تعرفنيش، قلب عليا. داويين معاك، امورك تمام؟ اليوم تمام. ان شاء الله غادي ندوزو على تطوان، باقي واحد 40 كيلومتر تقريبا، وغادي نديرو شي activité تكون بسيطة تما ان شاء الله، ندورو نشوفو المدينه، ناخذ تصويرات، ومن تما ان شاء الله direct لطنجة، حيت مع 5 ديال العشية خصني نكون تما. خليكم معنا. باغينا جينا لمارتيل في تطوان، المحا ديال مارتيل. المعايل باغيين يعوموا، عطيناهم واحد السويعه، تسناوهم ان شاء الله يمين يعوموا يبدلوا شوية الاجواء، ومن بعد يضربوا التصويرات ان شاء الله. direct طنجة للقاعة، بقات لينا غير ساعة ونص، ما خصناش نتعطلوا ان شاء الله. ان شاء الله الدراري هذا البحر هذا ما يسخسخهمش بزاف. انا ما بغيتش نعوم غدا، لاعب ما خصنيش نعوم، حيت الا عمت صافي غدا غادي نبان بحال شي مانكان. اللهم يسر. But I wasn't grown up in mind. But I wasn't grown up in mind. But I wasn't grown شحال الساعة دابا بعدا؟ But I wasn't grown up in mind. Scoring now. سالينا الميزان. يلا دابا باقي حدا القاعة، شوفوا الناس هنا هنا. يلا دابا ساليت، confirmيت، خلصت السي المسير، كلشي هو هذاك، جبنا 57 و700. صافي سمح سموحات كمل. دابا غادي نديرو ال départ باش نمشيو نتغداو. الدراري باقي كيتسناوني، حتى هما كانوا صايمين كبحالي. غادي نمشيو نتغداو مجموعين ان شاء الله. دابا شي 7 شنو هذا. انا شربت واحد قهوة وشي تميرات، حاس راسي en forme، يعني ماشي حيت فطرت في الصباح، ما كنتش جبت الميزان عادي، ما حاس بشي حاجة. L'important هو غدا ان شاء الله، النهار ديال اللعب، ان شاء الله غادي نديرو واحد ال recovery هاد الليلة هادي على حساب غدا، نقدروا نديرو شي مساج خفيف. اودي راه حشمت نقول عليك. كاين العدد مقارنة مع سميتو، حيت كلشي حاضر، ما كاينش الاقصائيات، كاع الناس اللي دايرين اقصائيات سواء اللي تاهل واللي ما تاهل كلشي غادي يلعب في هذه النسخة. هادشي علاش غادي يخلي يكون واحد العدد كبير. وهذا الشيء ماشي ضروري انه غادي يخلي الماتشات يكونوا بزاف، maximum ما غاديش يفوتوا خمسة الماتشات، maximum ستة الماتشات. اه، شنو هي؟ عاودي عاودي. maximum ما غاديش يفوتوا خمسة الماتشات. الطرود. دوز يا اخي دوز. هادشي اللي كاين هاد النهار هذا، العيا ديال بصح. دابا غادي نمشيو نتغداو، ناكلو شي حاجه، كلشي فيه الجوع. الفيديو ديالنا يسالي دابا، نتمنى يكون عجبكم. نشوفكم فيديو الجاي ديال المباريات ديال النهار الاول من بطوله المغرب طنجة 2024. الله يعاونكم.